بكم في فيديو جديد، حلقه جديده من كانت حطوط على الطريق. رجعنا لكم من حلقه من السلسله اللي بنحكي فيها عن ابرز المواضيع الشيقه في كره القدم واللي في ناس كتير ما تعرفش اجابتها. وحلقتنا النهارده هتكون عن ايه سبب خلع التيشيرت، ان اللعيب لما بيخلع التيشيرت بياخد انذار. فقبل ما نبدا في الحلقه كامله، مش شارك في القناه وتفعل جرس التنبيهات وتدوس على زر اللايك. كده كلنا بنشوف في الماتشات لما اللاعب بيجيب جون مهم، بيجيب جون في اخر الدقايق، بيجيب جون عايز يهديه لحد معين. دايما تلاقيه يا اما بيخلع التيشيرت، بيكون في تيشيرت تحته تاني مكتوب عليه رساله معينه، مكتوب عليه اي جمله مكتوبه او اسم، او بيخلعه بيكون خلاص اللاعب خلع خالص، فبيلف بقى بيجري بيحتفل بالتيشيرت. ايا كان الحاله من الحالتين دولت هو اللاعب بياخد عليها انذار. لكن هل الموضوع دوت من زمان او من قريب او هو من بدايه الكوره او كده؟ خلينا اقول لك ان الموضوع دوت بادئ بالظبط في سنه 2004. لحد 2004 اللي كان بيخلع التيشيرت ويجيب جون كانت حاجه عاديه بالنسبه لهم، ما كانش فيها اي عقاب او اي جد. لكن بدأ بقى الناس ياخدوا قرار، الفيفا طبعا او الاتحاد الدولي الاوروبي او الاتحاد دي كلها قرروا خلاص يطلعوا قرارات ان الحاجه دي مش هيسمحوا بيها بعد كده، واللي هيعمل كده هياخد انذار. بيقوا منها حاجات كتير، سواء بقى اللي بيحتفل مع الجماهير بيخش عندهم يتسلق الحواجز، اللي بيعمل رساله معينه في الماتشات، اللي اللاعب مع تضييع الوقت برضه دي كلنا عارفينها. بقى في حاجات محظورات ياما ومنها خلع التيشيرت دوت. كلنا عارفين ان في سنه 2012 كانت في لقطه، كانت في الدوري الالماني، لقطه كوميديه شويه، ان لاعب من اللعيبه في الدوري الالماني جاب جون وراح يحتفل مع الجماهير، نط من على الحواجز وفي نفس الوقت خلع التيشيرت. فالحكم حسب ان دي مشكلتين منفصلتين، اداله على دي انذار ودي انذار، فاللاعب انطرد. وبص تلاقي ان في حاجات من دي كتير برضو على نفس القبيل، الا ان الاتحاد خلاص خد قرار مهم. واحدة برضو من أهم اللقطات، كلنا عارفين إن في كأس العالم اللي أسبانيا خدته في سنة 2010 لما إنيستا خلع التيشيرت وجرى بيه، طبعا كلنا عارفين الشوالي لما فضل يقول غدارة غدارة، إنيستا غدارة. انيستا خد عليها انذار، مع ان كان مكتوب وقتها على التيشيرت ان دوت كان بيعزي صديق ليه كان زميله في الناشئين والحاجات دي، مات قبل كاس العالم ده بسنه، فهو قرر زي يعمل له رساله بيهدله الجون، الا انه واخد انذار، لان من وقتها وهم طبعا ما بيدخلوش السياسه اللي احنا عارفينها بتاعتهم والحاجات دي كلها. الا ان برضو المواقف بتعمل زي فورلان لما كان مع مانشستر يونايتد، في اسباب ياما بقى بتمنع الحاجات ديت. ان كلنا عارفين فورلان اللي هو الاورجواي في ماتش، اللاعب الاورجواني في ماتش مانشستر يونايتد لما خلع التيشيرت، وطبعا كان التصميم بتاع التيشيرت لبسه صعب شويه، اللاعب قعد شويه في الملعب مش عارف يلبس التيشيرت وده ضيع وقت. عشان كده هم منعوا الموضوع دوت لاسباب كتيره جدا. واحد من الاسباب ديت طبعا علشان بيبقى كلنا عارفين ان على كل تيشيرت في راعي، في شركات راعيه، في اسامي النادي، الحاجات دي كلها. هو قال لك لا، مفيش خلع التيشيرت عشان نحمي حق الرعاه والحاجات دي، علشان حقهم يوصل لهم كامل. تاني حاجه من الحاجات دي ان في لعيبه بتبالغ في الاحتفال شويه، وده بيستفز الجماهير. كنا بنشوف لعيبه اللي بيجيبوا الجون ويجري يخلع التيشيرت يلف حوالين جماهير الخصم او على لعيبه الخصم ده، فكان بيسبب لهم استفزاز، يحصل شغف في المدرجات، تحصل حاجات كتيره، فكانت الدنيا بتبوظ وتعك منهم على الاخر. طبعا وزي ما قلنا ان كان بيبقى فيه زي انيستا وزي الناس دي، كان بيبقى فيه رسائل، والحاجات دي كلها، زي كلنا عارفين في روبي فاولر لاعب ليفربول لما مره جاب الجون وخلع التيشيرت، كان زي ما تقول بيدعم فيه اللي هم ال 500 عامل بتوع المواني وقتها اللي وقفوا عن العمل كده زي تصفية. فبرضه قال لك علشان ما يبقاش فيها رسائل سياسية، رسائل مش عارف مالها، الحاجات دي كلها منعوها. وزي ما قلنا الحاجة الأخرانية وهي رسائل تضييع الوقت، عشان دي تكون الإجابة المختصرة أو الشاملة بقى، زي ما تكون فهمت القصة دي عن موضوع خلع التيشيرتات والإنذار. فقبل ما ننهي ما تنسوش تكتبوا في الكومنتات عايزنا نتكلم عن قصة الحلقة الجاية، وقبل ما تنهي طبعا ما تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات وتدوس على زرار اللايك.